السادة المشاهدين، السلام عليكم. قناة دوري كورة تقدم لكم في هذا الفيديو جدول ترتيب الدوري الجزائري بعد مباريات اليوم السبت 13/9/2025. وفي البداية لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل جديد. وأسفرت مباريات اليوم عن النتائج التالية: فوز شبيبة الثورة على شباب بلوزداد بهدفين مقابل هدف، وتعادل اتحاد العاصمة واتحاد خنشلة بهدف لكل فريق، وفوز أولمبي الشلف على مولودية البيض بهدفين مقابل لا شيء. وبعد هذه النتائج يصبح ترتيب الدوري الجزائري كما يلي: مولودية وهران في المركز الأول برصيد 7 نقاط، شبيبة الثورة في المركز الثاني برصيد 7 نقاط، أولمبيك أقبو في المركز الثالث برصيد 7 نقاط، مستقبل الرويسات في المركز الرابع برصيد 7 نقاط، شباب قسنطينة في المركز الخامس برصيد 6 نقاط، وفاق ستيف في المركز السادس برصيد 6 نقاط، اتحاد خنشلة في المركز السابع برصيد 6 نقاط، ترجي مستغانم في المركز الثامن برصيد 5 نقاط، اتحاد العاصمة في المركز التاسع برصيد 5 نقاط، مولودية الجزائر في المركز العاشر برصيد 4 نقاط، شباب بلوزداد في المركز الحادي عشر برصيد 4 نقاط، أولمبي الشلف في المركز الثاني عشر برصيد 4 نقاط، نجم بن عكنون في المركز الثالث عشر برصيد 4 نقاط، شبيبة القبائل في المركز الرابع عشر برصيد نقطتين، نادي برادو في المركز الخامس عشر برصيد نقطة واحدة، مولودية البيض في المركز السادس عشر برصيد نقطة واحدة.